السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وفي صحة جيدة. جبت لكم وصفة تاع العصبان على طريقة أمي، درناها في العيد الكبير، ونقول لكم إن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة وهنا إن شاء الله، كل عام وانتم بخير. هذه الوصفة وصفة تاع الوسط وما على باليش الآخرين كيفاش يديروه. أولا في الوصفة عندي bien sûr نجيبو الدوارة، نقيوها نقطعوها قطع صغار، المصارن كيف كيف والغرنوق، هذو هما المكونات، نقطعوهم قطع صغار، نديرو شوية ملح، نرابيو الثوم، نزيدو شوية كمية تاع الكمون. هنا les épices لازم نكثرو في هذه الوصفة، نزيدو شوية فلفل عكري كما راكم تشوفوا هكا، نزيدو فلفل اسود، نزيدو القزبر المرحي en poudre هكا كمية معتبرة، نزيدو كمية مليحة تاع الدرسة، ومن بعد نضيفو الروز اللي تكون كمية كما راكم تشوفوا مليحة باش يجي الذوق تاعو رائع. نزيدو النعناع اليابس هكذا، نفتوه مليح مليح، القزبر الاخضر كمية مليحة، الكروية مكون أساسي في العصبان. هذه الطريقة نزيدو هنايا شحم الخروف ونخلطو كلش باليدين هكا حتى يدخلوا كامل هذوك التوابل في بعضهم. نزيدو كمية تاع الزيت هكذا ونزيدو نخلطو. هذه الطريقة هي طريقة تاع أمي، كل واحد كيفاش يدير. نزيدو هنايا الحميصة اللي تكون مشمخة برك، كمية مليحة تاني. كما قلت لكم أن هذه الطريقة هي طريقة تاع أمي، و normalement même طريقة تاع الوسط، العاصمة وما جاورها وما حولها. هنا نجيبو bien sûr الدوارة تاعنا أو الكرشة، وكنا خيطناها، ومن بعد نعمروها بهذا الشكل ونزيرو للداخل باش تعمر مليح هكذا. من الأحسن نخلو ثقبة كبيرة باش نقدروا ندخلو المكونات، ولا نستعملو المغرفة هكذا. نعاودو نعمروها ونخلو شوية فراغ، bien sûr خلو شوية فراغ parce que هذاك الروز راح ينتفخ باش ما يتكلاطناش ولا كما راكم تشوفون. نخلو ما نعمروهاش حتى تتزير، نخلوها هكا، نخيطوها كامل، نخيطوهم هكذا بالبرا تكون شوية خشينه والخيط يكون doublé باش ما تقطع لكمش هكذا بهذا الشكل. كي كملنا جبنا قدرة كبيرة، درنا هذوك الكرشات تاعنا او الدوارة، زدنا الوسمو اللفت، نزيدو الشحم تاع الخروف هكذا، نزيدو كمية مليحة، ومن بعد نعمرو حتى لفوق الماء هكذا، كلش بارد في بارد، هذه كلش بارد في بارد، ونخلوها على الفرن مدة ساعتين تقريبا، ساعتين حتى هذيك الدوارة يدخلها طياب، تشوفوها بلي دخلها طياب ولاصوص تاعها نقصت. كما راكم تشوفوا هذه هي الدوارة تاع العصبان تاعنا، يجي بزاف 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 بنين. جربوه بهذه الطريقة، على بالي كاين بزاف اللي يديروه بطرق مختلفة. كما تعرفوا ان الجزائر الشمال ماشي كيف كيف، ماشي كيما الجنوب، والغرب ماشي كيما الشرق، راهي قارة الله يبارك، كل واحد كيفاش يديرو. كاين وصفات متنوعة. نقول لكم شهية طيبة، ونقول لكم صحة عيدكم، صحة عيدكم malgré جا retard، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.